سلام عليكم. أقدم يوم. جزء الأول. إنميات. موسم خريف. عام 2026. Kazuria no Hattori Goto Season 3. عنوان عربي. مونولوج الصيدلي موسم الثالث. قصة. في أعقاب ثورة عشيرة شي، استقرت الأمور أخيرا، وعادت مومو إلى حياتها السابقة كصيدلانية في حي المتعة. ذات يوم، وبعد تناولها وجبة إفطار في منزل فيرديغريس، شعرت مومو بشيء غريب وبدأت بالتحقيق في طبيعته. في هذه الأثناء، جينشي، الذي كشف عن هويته الحقيقية كأخ إمبراطوري وبدأ يتحمل مسؤولياته الجسامة، يشعر بقلق بالغ إزاء الرسالة الأخيرة التي تركتها لولانا، تحذير من كارثة وشيكة ستضرب البلاد. وممن زاد الطين بلة، بدأت شائعات تنتشر عن كاهنة غامضة تخدع الناس، ممن ألقى بظلاله القاتمة على مملكة لي مرة أخرى. من أعماق البلاط الإمبراطوري إلى شوارع المدينة، وعبر الحدود الأجنبية، يتسع العالم، وتزداد المخاطر بالنسبة لمومو وجينشي. Black Clover Season 2. عنوان عربي. بلاك كلوف الموسم الثاني. قصة. ترك أستا ويونو وحيدين في نفس الكنيسة وفي نفس اليوم. نشأ الاثنان معا، وعرفا ملك سحرة، وهو لقب يمنح لأقوى ساحر في المملكة، ووعدا بالتنافس على منصب ملك السحرة القادم. مع ذلك، ومع تقدمهما في السن، برز الفارق الشاسع بينهما. فبينما يتمتع يونو بقدرة مذهلة على استخدام السحر والتحكم فيه، يعجز أستا عن استخدامه تماما، ويحاول جاهدا إيقاظ قواه من خلال التدريب البدني. عندما بلغ 15 من عمرهما، منح يونو كتابا سحريا رائعا عليه رسمة نبتة برسيم رباعية الأوراق، بينما لم يحصل أستا على شيء. بعد ذلك بوقت قصير، هاجم شخص يدعى ريفشي يونو، وكان هدفه الرئيسي هو الاستيلاء على كتاب يونو السحري. حاول أستا قتال ريفشي، لكنه لم يكن ندى له، ورغم يأسه واقترابه من الهزيمة، استجمع قواه عندما سمع صوت يونو. يطلق أستا العنان لمشاعره المكبوتة في نوبة غضب، فيحصل على كتاب تعاويذ ذي 5 أوراق برسيم، يعرف باسم البرسيم الأسود. يمنحه قوة كافية لهزيمة ريفشي. بعد بضعة أيام، ينطلق الصديقان في رحلة حول العالم، ساعيين لتحقيق الهدف نفسه، أن يصبح ملك السحرة. Tensei Shitara Ken Deshta 2. عنوان عربي. لقد تجسدت من جديد كسيف موسم 2. قصة. يستيقظ سيف مجهول الاسم ليكتشف أنه قد بعث من جديد بعد أن كان إنسانا. وبفضل قدرته على تحريك الأشياء عن بعد، يتنقل في هذا العالم الجديد، مكتسبا مهارات وقدرات عديدة. عندما يصل السيف إلى غابة مليئة بالوحوش، يلتقي بفتاة صغيرة هاربة من وحش. تمسك الفتاة بالسيف، وتهزم الوحش بسهولة. بعد أن تعرف بنفسها باسم فران، تسمي السيف شيشو، وتصبح رسميا حاملته. ينطلق الاثنان في رحلة مغامرة، ولكن لسوء حظ فران، فهي تنتمي إلى قبيلة القط الأسود، وهي جماعة من ذوي الأصول الوحشية ذات سمعة سيئة. لم يسبق لأي فرد من هذه القبيلة أن تطور إلى وحش أقوى، لكن فران تخطط لأن تكون الأولى وتحقق حلم والديها. وبينما يعدها شيشو بالبقاء سيفها حتى تحقق هدفها، يشكلان شراكة لا تقهر ذات قوة هائلة. Aono Hako Season 2. عنوان عربي. صندوق أزرق موسم الثاني. قصة. كل صباح، يهرع تايكي إينوماتا، الطالب الجديد في السنة الأولى، إلى صالة الألعاب الرياضية في مدرسته الثانوية ليحسن مهاراته في كرة الريشة. لكن دافعه الحقيقي ينبع من مشاركة الصالة، التي عادة ما تكون خالية، مع تشيناتسو كانو، الطالبة في السنة الثانية، والتي يعجب بها تايكي، وهي نجمة فريق كرة السلة للفتيات. على الرغم من أن تشيناتسو تبدو بعيدة المنال، إلا أن تايكي يجد تدريجيا فرصا للتعرف عليها شيئا فشيئا. ودون علم تايكي،
فإن أخلاقيات عمله الدؤوبة وإعجابه بها يحفزان تشيناتسو على العمل بجد أكبر والسعي لتحقيق طموحاتها الكبرى. عندما تضطر عائلتها فجأة إلى الانتقال إلى الخارج بسبب العمل، تقرر تشيناتسو البقاء في اليابان والسعي للفوز على المستوى الوطني. ولأنها لا تملك مكانا للإقامة، تستضيفها والدة تايكي، التي تربطها صداقة قديمة بوالدة تشيناتسو. يشعر تايكي بالارتباك إزاء واقع العيش الجديد بجانب الفتاة التي يحبها، فيقرر الانضمام إلى تشيناتسو على المستوى الوطني في رياضته، ويتقرب منها أكثر في هذه العملية. مع ذلك، ورغم تألقه الذي لفت انتباه مدربه، يواجه تايكي تحديا كبيرا للتأهل إلى الفريق الأساسي. وبتشجيع من صديقته منذ الطفولة، تشيناتسو ولاعبة الجمباز هينا تشونو، يسعى تايكي إلى تحقيق شهرة بين زملائه الأقوياء من الصفوف العليا. طوكيو ريفينجرز، سنتين سينسو هين. عنوان عربي: طوكيو ريفينجرز، سنتين سينسو هين. قصة: بعد نجاحهم في صراعهم الشتوي ضد تايجو شيبا وتنانينه السوداء، استوعبت عصابة طوكيو مانجي الأعضاء المتبقين من مجموعتهم. وبفضل شجاعته البطولية وروحه التي لا تقهر، كان من المفترض أن يحقق تاكيميتشي هاناغاكي هدفه في دحر المصير المأساوي الذي ينتظر حبيبته هيناتا تاتشيبانا. لكن في الواقع، لم تنتهي متاعب تاكيميتشي بعد. فرغم أن أفعاله كشفت خيانة تيتا كيساكي، إلا أن هذا المخادع الماكر وجد قوته في مكان آخر، تنجيكو، وهي عصابة خطيرة يقودها إيزانا كوروكا والغامض. يضع إيزانا نصب عينيه مانجيرو ميكي سانو ساعيا وراء رغبة شريرة في زعيم عصابة طوكيو مانجي المنعزل. في المستقبل، يكتشف تاكيميتشي أن مكائد إيزانا وكيساكي أدت إلى انهيار ميكي الأخلاقي، وهو سقوط أدى مباشرة إلى موت هيناتا. لسوء الحظ، تحرم خسارة فادحة تاكيميتشي من قدرته على السفر عبر الزمن، ممن يجعله عالقا في الماضي مع فرصة أخيرة لإنقاذ كل من يحب. Tantei wa Mou, Sindeiru, Season 2. عنوان عربي: المحقق كازوامي مات، موسم الثاني. قصة: وجد كيميهيكو كيميزوكا نفسه متورطا دون قصد في جرائم عديدة لا تحصى، حتى أنه وصف نفسه بأنه مغناطيس للمشاكل. وفي أحد الأيام، وكأن الأمر عادي، اختطفته مجموعة من الرجال المجهولين، وأجبروه على ركوب طائرة، حيث واجه عملية اختطاف. وسط الفوضى التي تلت ذلك، التقى كيميزوكا بفتاة فاتنة ذات شعر فضي، تعرف بالاسم الرمزي سيستا، والتي أنقذت الموقف. ادعت سيستا أنها محققة أسطورية، وطلبت من كيميزوكا أن يكون مساعدها. ورغم رفض كيميزوكا في البداية، إلا أنه انضم إليها في النهاية بإصرار من سيستا، معلنا بداية مغامرة عظيمة امتدت عبر العالم بأسره، حيث تصدى خلالها لتهديدات عديدة كانت تهدد البشرية. لسوء الحظ، وبعد 3 سنوات من مغامراتهما غير المتوقعة والممتعة، توفيت سيستا فجأة. يحاول كيميزوكا، وهو في حالة من الحزن الشديد، نسيان كل ذكرياته عنها، ولكن مع بدء لقائه بأشخاص جدود، يبدو أن تأثير سيستا لن يزول أبدا. Kikensha no Mahu wa Tokubetsu Deizu Second Season. عنوان عربي: سحر القاطرة مميز، موسم الثاني. قصة: بعد عقد من الزمن قضاه الساحر ديسير هيرمان ورفاقه ال5 في قتال الوحوش في متاهة الظلال، سحابة سحرية مظلمة متنامية تهدد بابتلاع العالم وتدمير كل أشكال الحياة، يواجهون أخيرا عدوهم الأخير. تنين الدمار بورومير نابوليتاني. ورغم تمكن الأبطال من هزيمة هذا الخصم الجبار، إلا أن كمية المانا الهائلة المخزنة في جسد التنين تنطلق في انفجار هائل يبيد ما تبقى من العالم. لكن بدلا من الموت، يرسل ديسير إلى الماضي 10 سنوات بذكريات كاملة للأحداث القادمة. يلتحق بأكاديمية هيبريون، عازما على وضع حد للتعصب الطبقي الذي يعاني منه عالم السحر والذي سيؤدي في النهاية إلى فناء البشرية.
لسوء الحظ، تبدأ معاناته مبكرا خلال امتحانات القبول، فرغم حصوله على المركز الأول في مجموعته، يلحق ديسير بالصف بيتا، وهو الصف الافتراضي لعامة الناس. الآن، يتمثل هدف ديسير التالي في حشد شخص لم يتمكن من إنقاذه في حياته السابقة إلى جانبه، ساحرة الرياح رومانتيكا إيرو. بعد ذلك، سيتعين على ديسير إثبات جدارته أمام فئة ألفا مع فريقه المشكل حديثا إذا أراد في نهاية المطاف إنقاذ أكبر عدد ممكن من الأرواح. Tensei Kazoku, Kantei Skilda Nariagaru 3rd Season. عنوان عربي. نبيل متجسد، يرتقي إلى السلطة بفضل مهارات التقييم موسم الثالث. قصة. بعد وفاته، يجد موظف ياباني نفسه متجسدا في عالم آخر باسم آرسا، الابن الرضيع لعائلة لوفنت النبيلة. إمبراطورية سامرفورث، حيث تحكم عائلة لوفنت منطقة صغيرة لا يتجاوز عدد سكانها بضعة آلاف. أرض تشبه العصور الوسطى، تعاني من التفاوت الاجتماعي وعدم الاستقرار السياسي. مع تقدم آريس في السن وازدياد معرفته ببيئته الجديدة، يقتنع بأن الحرب ستندلع قريبا. لحسن الحظ، ورغم أن آرس لم يرزق بقوة خارقة أو موهبة سحرية استثنائية، إلا أنه يمتلك التقييم، مهارة فريدة تتيح له فهم قدرات الشخص الحالية ومواهبه الكامنة بمجرد النظر إليه. في محاولة منه لتجهيز مملكته للصراع الوشيك، يقرر آريس تجنيد أكثر الأشخاص تميزاً الذين يمكنه العثور عليهم، دون الالتفات إلى الصفات السطحية كالعرق أو المكانة الاجتماعية. Aoashi Season 2. عنوان عربي. أقدام زرقاء موسم الثاني. قصة. في بلدة ريفية هادئة، تتجه أنظار فريق كرة قدم محلي للمرحلة الإعدادية نحو لاعب واحد. أشيتو آوي. يعرف أشيتو بحركاته غير المتوقعة وأسلوب لعبه الأناني، وهو القوة الدافعة الوحيدة التي تقود فريقه خلال بطولة تمهيدية مهمة للمرحلة الثانوية. إلا أن سلسلة انتصاراتهم لم تدم طويلاً، إذ تسبب أحد الخصوم في فقدان أشيتو أعصابه وتصرفه بعنف، ممن أدى إلى استبعاده من بقية المباراة. وبدون نجمهم، يقصى الفريق سريعاً من البطولة. وبينما يعتقد أشيتو أن الأمل قد ضاع، يقترب منه مدرب فريق شبابي يدعى تاتسويا فوكودا، الذي يرى فيه موهبة كامنة، ويدعوه فوكودا لتجارب أداء في طوكيو. في بيئة غير مألوفة محاطة بالمواهب، يجب على أشيتو أن يظهر أفضل ما لديه من قدرات ليثبت نفسه ويضمن ما قد يكون مسيرة مهنية تغير حياته. Kuri no Juheiki 2nd Season. عنوان عربي. الجدران الجليدية موسم الثاني. قصة. للوهلة الأولى، تبدو طالبة الثانوية كويون هيكاوا منعزلة ومخيفة لمعظم الطلاب. في الواقع، كويون غير واثقة من نفسها وتميل إلى التفكير الزائد بسبب تجاربها غير المريحة في المرحلة الإعدادية. مع ذلك، يحدث لقاؤها الصدفة بفتيين في المدرسة، ميناتو أمامية ويوتا هينو، تغييرا جذريا فيها. ومثل صديقتها ميكي أزومي، لا يتردد الفتيان أبدا في الاقتراب من كويون ورؤيتها على حقيقتها. ورغم أن كويون بدأت تقضي وقتا أطول مع ميكي وميناتو ويوتا، إلا أنها وجدت نفسها ممزقة بين سعادتها الجديدة وخوفها من التعلق الشديد بالآخرين. في الوقت نفسه، يكافح كل من أصدقائها بصمت مع تحدياته الخاصة. ولكن مع استمرار مجموعة الأصدقاء الجديدة في خوض غمار المرحلة الثانوية معا، تبدأ كويون والآخرون في الانفتاح والاستمتاع بمرحلة المراهقة على أكمل وجه. دراغون بول سوبر بيروس. عنوان عربي. دراغون بول سوبر بيروس. قصة. دراغون بول سوبر بيروس، مشروع بدأ قبل بضع سنوات، هو النسخة المحسنة حديثا من أنمي دراغون بول سوبر. بفضل أحدث التقنيات البصرية، أصبحت كل المشاهد، وخاصة مشاهد القتال، أكثر واقعية وإثارة، ممن يوفر نسخة أكثر دقة وتفصيلا من العمل الأصلي لأكيرا تورياما، وسيضمن جودة عالية ترضي الجمهور تماما.
هوتارو نو يوميري. عنوان عربي. حفل زفاف اليراعات. قصة. ساتوكو، الابنة الكبرى لعائلة كيريغايا العريقة، تلقت العديد من عروض الزواج من رجال مفتونين بجمالها ورقتها، إلا أنها رفضتها جميعا بسبب عيب خلقي في قلبها. ورغم حالتها، لا تزال ساتوكو مصممة على إيجاد زوج يريح والدها الحبيبة. وبينما كانت في نزهة، اختطفتها مجموعة من المرتزقة، أحدهم شينبي جوتو، القاتل الأسطوري المكلف بقتلها. حاولت ساتوكو رشوة جوتو لإطلاق سراحها، لكن محاولتها باءت بالفشل. ولما لم تجد ساتوكو خيارا آخر، أقدمت على خطوة يائسة، متظاهرة بالحب من النظرة الأولى، طلبت منه الزواج. وبشكل غير متوقع، استجاب جوتو للإغراء وتعهد بحمايتها. وبينما يهرب الحبيبان نحو الحرية، تكافح ساتوكو للحفاظ على حيلتها وفهم حقيقة الرجل الغامض الذي هربت معه. Sasaki to P-chan Season 2. عنوان عربي. ساساكي وبي تشان الموسم الثاني. قصة. ساساكي، موظف في شركة يبلغ من العمر 39 عاما، استسلم لحياة متواضعة خالية من الأحلام والمخاطر. لكن، ولدهشته الكبيرة، ينقلب مصيره رأسا على عقب بعد أن يقرر تبني عصفور جوي يطلق عليه اسم بي تشان. لم يكن هذا العصفور الناطق مجرد تجسيد لساحر شهير من عالم آخر، بل قرر أيضا منح ساساكي بعضا من قواه، بالإضافة إلى القدرة على التنقل بين العوالم. يبدأ ساساكي مشروعا تجاريا مربحا لبيع الأدوات التكنولوجية من عالمه إلى حضارة العالم الآخر الأقل تقدما. إلا أن حياة ساساكي تصبح أكثر فوضوية عندما يحبط محاولة اغتيال امرأة بفضل قواه الجديدة. لسوء الحظ، كانت المرأة التي أنقذها ساساكي عميلة حكومية تدعى هوشيزاكي، مكلفة بتعقب الأفراد الموهوبين مثله. يجبر ساساكي على الانضمام إلى وكالة هوشيزاكي السرية، ويشارك في مهمات خطيرة للعثور على مجرمين موهوبين آخرين. لا يملك حتى رفاهية الاختباء في العالم الآخر، حيث توشك الحرب على الاندلاع. إذا أراد ساساكي حماية السلام في كلا العالمين، فسيتعين عليه أن يصبح البطل الذي لم يتوقعه أحد. Ranma 1/2, 2024, 3rd Season. عنوان عربي. رانما نصف 2024، الموسم الثالث. قصة. الأمور تسير على ما يرام منذ أن استقر رانما سوتومي في منزل عائلة تيندو. لا يزال يتحول إلى فتاة كلما رش بالماء البارد، لكن ذلك لم يمنعه من مواصلة تدريباته الشاقة في فنون القتال والتعرف على عدد لا يحصى من الأشخاص الجدد. علاوة على ذلك، توطدت علاقة رانما وخطيبته، أكاني تيندو، رغم بدايتهما المتعثرة وشجارهما المستمر. مع ذلك، لا يرضى البعض عن خطوبة رانما وأكاني. فتاة صينية تدعى شامبو مصممة على الزواج من رانما، بينما يستهدفه أيضا رجال آخرون مفتونون بأكاني، يلجؤون إلى أي شيء لهزيمته. ومع ذلك، فإن رانما مصمم على مواجهة أي منافس بينما يشق طريقه في حياته المضطربة مع أكاني. توبن أنكي، ميكو كيجون نو تاكي، هين. عنوان عربي. توجن أنكي، ميكو كيجون نو تاكيهين. قصة. في غابر الأزمان، كانت مخلوقات شبيهة بالشياطين تعرف باسم أوني، تذبح البشر وتلحق بهم الدمار لمجرد متعتها الخاصة. تصدى رجل وحيد يدعى موموتارو لهذه الوحوش البشعة التي لا تقهر تقريبا، لكن الحرب ضدها كانت في بدايتها. بعد آلاف السنين، يعيش شيكي إتشينوسي، الشاب المتقلب المزاج والمولع بالأسلحة النارية، حياة هانئة. لكن بعد طرده من المدرسة، انقلبت حياته رأسا على عقبة. فجأة، هاجمه رجل وأنقذه والده بالتبني، تسويوشي. وبينما كان يهربان، كشف تسويوشي أن شيكي في الواقع من سلالة الأوني، بينما هو ومطاردهما ينتميان إلى سلالة موموتارو. سرعان ما اشتبك موموتاروان في معركة ضارية، وضحى تسويوشي بنفسه لحماية شيكي.
شعر شيكي بالصدمة، واستيقظ على دم الأوني الذي منحه قوة هائلة، لكنه فقد السيطرة على نفسه. ورغم هروب العدو، أبدى نايتو مودانو، وهو معلم أوني في أكاديمية راسيتسو، اهتماما بشيكي. بتوجيه من مودانو، يجب على شيكي أن يتعلم السيطرة على دم الأوني، إن كان يأمل في الانتقام لأبيه. شكرا على متابعة.